السلام عليكم لي بيولوجيست، جوسبر كو فوز الي بيان. ان شاء الله كما تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في فيديو جديد على قناه بيولوجي وثفريه. لا فيديو تاعنا اليوم راح نديرو فيه الجزء الثالث والاخير تاع الدرس تاع لا ممبران بلازميك اللي هي لا ممبران بلازميك. وي دونك يلا بينا نبداو الكور. فوالا لي بيولوجيست، اليوم راح نكملوا ان شاء الله لا بارتي 3 تاع لا ممبران بلازميك. والتالي ان شاء الله راح نذكروا قبل واش درنا من قبل. في لا ممبران بلازميك شفنا لا ممبران بلازميك، شفناها بالميكروسكوب الكترونيك، فوتونيك، الكترونيك ترانسميسيون ابالياج. شفنا واش فيها، وشفنا كومبوزيسيون شيميك، شفنا بلي فيها لي ليبيد، لي بروتيين، لي غلوسيد. شفنا تاني لا ديفيرسيتي دي ليبيد ممبرانير، قلنا كاين 3 تيب دي ليبيد وشفنا لا بورسونتاج تاعهم في لا ممبران. وشفنا لي فوسفوليبيد، شفنا بلي كاين لي فوسفوليبيد كاين عندهم تات هيدروفيل و كو هيدروفوب. وشفنا لي تيب دي فوسفوليبيد، دو تيب، كاين دو تيب دو غليكو ليبيد. وشفنا لي كوليسترول، قلنا الكوليسترول هو المسؤول على لا فلويديتي. وشفنا تاني لا ستابيليتي ميكانيك، شفنا الفلويديتي، لوتو اسامبلاج، شفنا لا سيميتري اكسيتيرا. وشفنا ديفيرسيتي دي بروتيين ممبرانير، شفنا بلي كاين دو تيب دي بروتيين. وشفنا لا فلويديتي، لا سيميتري، شفنا لي بروتيين دي ستركتور انزيماتيك دو ترانسبور دو تيب ريسبتور. شفنا لي غليسيد، قلنا بلي كاين نسبه قليله فيهم في لا ممبران. شفنا لي فونكسيون دو غليكو كايكس. شفنا تاني لي برينسيبال فونكسيون دو لا ممبران بلازميك. شفنا pourquoi ces échanges à travers la membrane cellulaire. وشفنا l'architecture de la membrane plasmique. اليوم راح نشوفوا la rôle physiologique de la membrane plasmique. يعني راح نبداو premièrement بالcontrôle des échanges entre le milieu extra et le milieu intra، معناتها بين الوسط الداخلي والوسط الخارجي. معناتها راح نشوفوا، راح نكونتروليو هادو لي زيشونج، ولا الممبران لي كونترولي الممبران هادو لي زيشونج. كاين دو تيب دي زيشونج، كاين échange sans déformation، كاين échange avec déformation. Les هما sans déformation عندنا les transports، و avec déformation عندنا l'oxocytose و l'endocytose. دونك نروحو ليهم. راح نبداو قبل ب les échanges sans déformation de la membrane plasmique. Il s'agit de transport des petits molécules, sans invention de cytosquelette. Ils sont deux types, le transport passif et le transport actif. معناتها هادو les échanges sans déformation هي عبارة عن انتقال الموليكول من الوسط الخارجي للوسط الداخلي تاع الخلية. كاين دو تيب دو ترانسبور، كاين ترانسبور باسيف، كاين ترانسبور اكتيف. ترانسبور باسيف راح نبداو قلنا بلو ترانسبور باسيف. قلنا les molécules sont transportées dans le sang de leur gradient de concentration sans consommation d'ATP et sans deux types. معناتها ترانسبور باسيف هما يعني المرور تاع الجزيئات، يعني في نفس تدرج التركيز. قرينا على تدرج التركيز، نفس تدرج التركيز معناتها من الأعلى تركيز إلى الأقل تركيز بدون استهلاك الطاقة ولا بدون استهلاك الATP. هذا هو ترانسبور باسيف. كاين دو تيب دو ترانسبور باسيف، كاين ترانسبور ديفيسيون سامبل، ديفيسيون فاسيليتي. بالنسبه لديفيسيون سامبل قال لك بلي سون بيرمياز à travers la bicouche lipidique. exemple un molécule hydrophobe et non chargé كيما H2O CO2 O2 N2 etc. وقال لك les substances diffusion spontanément suivant leur gradient de concentration à travers la bicouche phosphoglycérolipide, transport avec aucune énergie. بالنسبة à la division facilitée par l'intermédiaire des canaux protéiques tels que les canaux ioniques spécifiques NAK+Cl. راح بالعقل راح نعاود نشرح ونعرف. قلنا ترانسبور باسيف يفوتوا لي موليكول من الوسط الخارجي للوسط الداخلي للخليه عن طريق الممبران بلازميك، يعني على غشاء الممبران بلازميك. راح يفوتوا من الاعلى تركيز لاقل تركيز، يعني وين كاين بزاف لي موليكول يروحوا وين كاين شويه لي موليكول، وراح يكونوا بدون طاقه. كاين دو تيب، كاين لا ديفيزيون سامبل سون بارمياز معناتها بدون بروتين ولا بدون قنوات. يدخلوا قباله لا بيكوش ليبيديك قباله ديريكتومون. راح يكونوا لي سبستانت هيدروفوب نون شارجي معناتها ما فيهمش الشحنه. راح يكونوا H2O CO2 اكسيتيرا. وراح يكونوا سويفون لور غراديون دو كونسونطراسيون في نفس تدرج التركيز، يعني من الاعلى تركيز الى الاقل تركيز. ها هو لا ديفيزيون سامبل معناتها ما كاش قنوات باش يفوتوا فيهم، يفوتوا ديريكتومون في الغشاء تاع الممبران من الاعلى تركيز لاقل تركيز
بدون استهلاك طاقة. هذا هو لا ديفيسيون سامبل. ولا ديفيسيون فاسيليتي العكس par l'intermédiaire دي كانو بروتيك او ايونيك، معناتها تلكو اللي كانو ايونيك. معناتها الفاسيليتي العكس راح يكون عندنا قنوات، سواء راح تكون هذيك القنوات بروتينيه، سواء راح تكون شارديه. نعرفوا تاع الشارديه اللي يفوتوا منها الشوارد، ولي بروتيك يعني كاين اللي كانوا ادريك يعني اللي هما اكوابورين اكسيتيرا. دونك فوالا راح يفوتوا في قنوات هادوما الموليكول من الاعلى تركيز الاقل تركيز عن طريق قنوات. هذا هو لا ديفيزيون فاسيليتي. فوالا هذه هي. وثاني واش قال لك هنايا موراها؟ قال لك سوا اون كانال بروتييك، هضرنا من قبل، سوا حتكون قناه بروتييك تونال بور لي زيون، راح تكون لي زيون يفوتوا فيها لي زيون، سوا اون بيرمياز بروتين كي شونج دو فورم بور اون اوتر سبستانس. تعرفوا هذيك تاع اللي يكون التكامل المحفز، فوالا قريناها في ليسي، تكامل المحفز تاع اللي تكون عندك زعما عندنا جسم مضاد ومولد الضد، نسيت اسماء اكزاكتومون بالعربيه، هذيك اللي تبدل الشكل تاعها على جال الموليكول، تكون زعما كاري تولي مدوره على جال الموليكول المدوره اللي داخله. هذه هي. عندنا هنا مثال تاع هذيك الشرح، بس شوفوا كيفاش هاي جات موليكول ترانسبورت فيغ لانتيريور، معناتها موليكول كانت برا حبت تدخل الممبران بلازميك، هذه ليكستيريور يعني الخارج، وسط الخارجي، تجي هذه تلصق هنا، ومن بعد هذه ما تقدرش تفتح من تحتها، يفوت دور كامل باه ترمي هذيك الموليكول، ترميها في لانتيريور دو لا سيلول. بروتين سيرفون دو ترانسبورتور. فوالا هذه هي. دونك فوالا قلنا par une autre substance pas de dépense d'énergie. ما هنايا ما كاش الباسيف كامل ما يستعملش الانرجي، باسكو علاش يكون من الاعلى تركيز للاقل تركيز. وين يكون من الاعلى تركيز للاقل تركيز؟ دونك نتوما كي تهبطوا من تحت تمسحوا حتى واحد يتبعكم، تهبطوا فاسيلمون بارابور كي تطلعوا. دونك هذه هي، كي يكون من الاعلى تركيز للاقل تركيز facilement يفوت بلا consommation d'énergie, بلا ATP. Suffit selon le gradient de concentration à l'acide de transport qui est pouvant être saturable. Donc هذه هي selon le gradient de concentration. هذا هو واش فيه لو ترونسبور باسيف. فيه دو تيب، ديفيزيون سامبل، ديفيزيون فاسيليتي. راح نشوفوا دوكا لو ترونسبور اكتيف اللي هو appelé transport. كاين دو بون le transport pas actif كاين دو تيب. كاين لو ترونسبور اكتيف بريمير، ولا نقولوا لو ترونسبور اكتيف ديريكت بريمير ولا ديريكت، وكاين سكوندير اللي هو انديريكت. بالنسبه للبريمير appelé transport actif direct, il consomme d'énergie obtient par l'hydrolyse de l'ATP. معناتها l'hydrolyse تاع l'ATP تسمى الاكتيف بريمير يستعمل l'ATP، يسحق l'ATP باسكو علاش ils sont faits contre le gradient de concentration. contre le gradient de concentration. داك يجي عكس تدرج التركيز، تسمى من الاقل تركيز لاعلى تركيز. كي نكونوا حنا طالعين في عقبه نحبوا اللي طبعنا، دونك هذه ما نطلعوش فاسيلمون، فوالا سي بور سا يسحق طاقه، يكون عكس تدرج التركيز، سي بور سا يسحق لينيرجي ولا لا تي بي. il fait intervenir des enzymes dites l'ATPase transmembranaire aux pompes. L'exemple pompe N1, 2 et K+. Donc pompe de H+ et pompe de CA2+. هادوما واش يسحق الانزيم de l'ATPase primaire، يسحق انزيم l'ATPase transmembranaire، ويسحق لي بومب، ويسحق لي بومب مضخه صوديوم بوتاسيوم ولا مضخه الهيدروجين ولا اكسيتيرا. دونك هذه بومب N1 2+ K+، pompe à H+, et pompe à CA2+. هذا واش فيه transport actif direct ou la primaire. بالنسبة le transport actif secondaire ou la indirect، on قال contrairement au transport actif direct، معناتها العكس تماما تاع transport primaire ou la transport actif direct. celui n'utilise pas l'énergie. هو صح قلنا من قبل باللي الباسيف يستعمل l'actif يستعمل l'énergie، mais non l'actif secondaire ما يسحقش l'énergie. celui n'utilise pas d'énergie fournie par l'hydrolyse de l'ATP. C'est la différence de potentiel électrochimique qui est utilisée. Donc, وهذا السكوندير فيه deux types. كاينه
اكتيف فيه دو تيب والسكوندير فيه دو تيب. الاول اللي هو السامبورت والدوزيام اللي هو لونتي بورت. السامبورت راح نقرا اون فرونسي بعد نفهم اكزاكتومون شنو هو. لو سامبورت قال لك لي دو سبستانس دو ناتور ديفيرون sont transportés dans la même direction. L'une l'est dans le son de son gradient de concentration et l'autre يعني بالtransport passif et l'autre dans le son opposé à son gradient de concentration transport actif. معناتها السامبورت هذه كاين دو سبستانت دو ناتور ديفيرونس معناتها طبيعه كيميائيه مختلفه يدخلوا ولا يخرجوا في لو ميم ديريكسيون يا يدخلوا كيف يا يخرجوا كيف يا يدخلوا للزوج يا يخرجوا للزوج. وحده تدخل ها هي دون لو سونس دو سون غراديون دو كونسونطراسيون تدخل بالاكتيف بالباسيف يعني في نفس تدرج التركيز والاخرى تدخل بالاكتيف اللي هي عكس تدرج التركيز. المهم لي الزوج يدخلوا يا الزوج يدخلوا يا الزوج يخرجوا. فوالا وحده تدخل بالباسيف ووحده تدخل بالاكتيف سينو وحده تخرج بالباسيف وحده تخرج بالاكتيف لي دو يخرجوا ولا للزوج يدخلوا. دونك هذه هي. بالنسبه للونتيبور لو ترانسبور دو دو او بليزيور سبستانس دو ناتور ديفيرون et dans des directions opposées. Contre-transport. L'une est transportée dans le sens du gradient concentration, de l'autre côté gradient de la concentration. معناتها هادوما يدخلوا دو ولا بليزيور يعني في لونتيبور برك وشنو هو الكونتر. وحده الا دخلت وحده بالباسيف تخرج وحده بالاكتيف ولا خرجت وحده بالباسيف تدخل وحده بالاكتيف. ليسونسيال وحده تدخل وحده تخرج وحده بالباسيف وحده بالاكتيف باردون اللي تدخل بالباسيف واللي تخرج بالاكتيف باسكو علاه يخرجوا للزوج وحده اللي بالباسيف راح تكون نفس تدرج التركيز واللي بالاكتيف راح تكون عكس تدرج التركيز. ثم وحده تدخل وحده تخرج. فوالا هذه هي واش معناتها لونتيبور. السامبور يا يدخلوا للزوج ويخرجوا للزوج يا لونتيبور وحده تدخل وحده تخرج. وحده تدخل عكس تدرج التركيز وحده تخرج نفس تدرج التركيز. دونك هذه هي ليكزومبل ترانسبور اكتيف. في ترانسبور اكتيف كاين لي زيكزومبل تاعو لا بومب ان اك يعني مضخه صوديوم بوتاسيوم اي ان اتيبياز ممبرانير ال اي الكتروجينيك 3 يعني تدخل على بالك وتدخل 3 ان pour 2 cas plus هذه قريناها. il existe donc un flux net de charge. Elle participait aux mentions du potentiel de membrane. Dernièrement, elle est inhibée par un alcoolide végétal وابان. هذا الوابان ça veut dire quoi؟ هو سكر يخرجوه من واحد النبات. بون هذه معلومه باش يعني تعرفوها نتوما ماشي تقراوها ولا تحقوها في ليكزام ولا طيحيتو. هذا الوابان يخرجوه من واحد النبات. هذا النبات جاي نبات استوائي وهذا الوابان جاي سكر يخرجوه من هذاك النبات يعني هذاك يديروه يحفزوا به نشاط القلب يعاونوا بتحفيز نشاط القلب. هذه هي. دونك بالنسبه للفيغور هذه بومب اش بلس يعني مضخه الهيدروجين. شوفوا هنا كيفاش. دونك قبل ترانسبور شفنا لا فوتو تاع ترانسبور اكتيف باسيف باردون. هاي لا فوتو تاع ترانسبور باسي اكتيف. شوفوا شحال كاين هنا تما. شوفوا كيفاش هنا هادو ثلاثه تاع الان او زوج تاع الكا بلس. شوفوا كيفاش هو قال لك عكس تدرج التركيز. تما هنا كاين هنا كاين بزاف الكاريات وهنا كاين شويه. تما هما يروحوا مش شويه لبزاف ياك. تما كانوا هنا هذو 4 باسكو 1 2 3 4 5 وهنا كان 1 2 3 4. تما الكا بلس كان منا شويه بارابور لهنا هنا وحده زياده. تما تخر هذوك الزوج اللي كانوا هنا تخرجهم هنا تجيبهم هنا داكور. وهنايا راهم هنا بزاف وهنا شويه تما تدخل من هنايا وتخرج لهنا. بالنسبه لهذه لا بومب دو اش بلس دونك فوالا شوفوا واش كاين هنا لا بومب. هنا كاين اقل تركيز كاين شويه للبرا من اقل تركيز لاعلى تركيز. هنا اللي عندنا ليكيد اكسترا سيلولار. هنا بين البلس هنا لو موا هنا سيتوبلازم. هذا مكان معناتها بلا تي بي تخرج من اقل تركيز لاعلى تركيز. هي كونتر لو غراديون دو كونسونطراسيون معناتها من الاقل تركيز لاعلى تركيز باسكو الغراديون دو كونسونطراسيون من الاعلى للاقل وهي العكس تاعو تسمى من الاقل للاعلى.
فوالا انا كملنا لي زيشونج سون دي فورماسيون. راح نبداو بلي زيشونج افيك دي فورماسيون اللي هما لوندوسيتوز و لوكزوسيتوز. هادو بزاف ساهلين بزاف هايلين وبزاف حلوين. لي زيشونج افيك دي فورماسيون باردون دو لا ممبران بلازميك. عندنا سي لو ترونسبور دو غروس موليكول. يعني هنا واش تفهموا باللي لي زيشونج سون دي فورماسيون هما تاع لي بيتي موليكول و لي زيشونج افيك دي فورماسيون هما les grandes molécules ou les grosses molécules. Donc le transport des grosses molécules aux particules, invention du cytosquelette cas de l'endocytose ou l'oxocytose. تعرفوا شنو هو l'endocytose ou l'exocytose. راح نبداو بالendocytose. Permet l'entrée des molécules vers la cellule. 3 types d'endocytose. يعني البلعامة. l'endocytose c'est البلعامة. هذه هي واش معناتها l'endocytose. قال لك fermer l'entrée des molécules vers la cellule. معناتها تدخل لي molécules vers la cellule. كاين 3 types d'endocytose pardon. هذا question très important parce que حنا درتونا في l'examen. Quels sont les 3 types d'endocytose? Donc les 3 types de l'endocytose c'est la première sont connus. Donc la première c'est le pinocytose, voilà. Pinocytose, la phagocytose et l'endocytose. Phagocytose نعرفوها. Phagocytose, le phagosome etc. l'endocytose تاني par récepteur. l'endocytose par récepteur واسمها هكا. بالنسبة للوكزوسيتوز العكس اللي هي الإطراح. voilà c'est الإطراح. Au contraire, l'exocytose assure la sortie des molécules de sécrétion vers le milieu extracellulaire et permet le recyclage des récepteurs membranaires. Bon, هذه هي l'endocytose et un bactérie. Faut de la photo. Avec une bactérie à gauche de la photo. Voilà, bactérie est en train de se faire l'absorber par une globule blanc à droite de la photo. Et aussi, une autre bactérie a déjà été absorbée. Donc, elle a déjà été observée. Elle a etc. par un globule blanc. Voilà, exactement. Voilà. Donc, بالنسبة هذه هي l'endocytose تعرفوها c'est البلعامة les bactéries par des globules rouges. بالنسبة l'endocytose قال لك هنا l'exocytose du vacuole deux vacuoles sécrétrices deux vacuoles. L'une d'entre elles est déjà fusion avec la membrane cytoplasmique qui est en train de délivrer son contenu à l'extérieur et de la cellule et l'autre se voit de la faire. déjà راهي تحررت وراهي حتخرج l'extérieur. d'accord grade de sécrétion هادوما راهي حتخرج والدوزيام مازال هذا وين راهي في طريق الخروج. هذا ما كان هذا واش كاين لاكوزيتوز لوندوسيتوز اصلا لوندوسيتوز وليكزوسيتوز باش حتحكوا لا تدرسوا عليهم بزاف ايتو. دونك هذا الشك شويه ماشي واعر مي مهم. داكور شوفوا راح نبداو غير بالعقل. عندنا لوندوسيتوز ياك لوندوسيتوز عندنا 3 وشنو 3 تيب. عندنا البينوسيتوز وعندنا الفاغوسيتوز. هذا البينوسيتوز وهذه سي لوندوسيتوز بار ريسبتور. بالنسبه الفاغوسيتوز علاش يسموها فاغوسيتوز؟ معناتها تاع الموليكول الكبار دخل الموليكول الكبار ولا تبلعم الموليكول الكبار. هذه هي الفاغوسيتوز. البينوسيتوز غير الموليكول الصغار موليكول صغار هكذايا. واللوندوسيتوز بار ريسبتور يدخل لي عندهم هادوك ريسبتور هادو شوف المواد الاستقبال والاستقبال نسيتهم بالعربيه. هادوما اللي يتحط عليهم حاجه ويدخلوا كيما مستقبلات الغشائيه. فوالا هذه هي علاش يقولوها اندوسيتوز بار ريسبتور فيها لي ريسبتور. دونك يدخل الموليكول تاعنا وهنا تاني يدخل الموليكول تاعنا. هنا هذه باغ اكزومبل ان بكتيريا كبيره تدخل هنا واش دير لها ان فاغوزوم هذا فاغوزوم. فوالا يعني اندو فاغوزوم باسكو هذه سي لا فاغوسيتوز. وهنايا فوالا تتبلعمو هذا الفاغوزوم وهذه العكس يعني لوندوزوم اللي هي باسكو علاش بينوسيتوز هنا لوندوزوم يرفد هذيك لي بكتيري ولا دوك الحاجات اللي يدخلوا في اليالوبلازم ويديرهم هنايا
لوندوزوم فوالا. من بعد عندنا لوندوسيتوز باغ ريسبتور، ها هم المستقبلات يدخلوا هنا، يدخلوا صرا هنا عندنا اندوزوم تانيت. لوندوزوم واش يدير؟ يفككهم هادوك يولوا، شوفوا هادوك لي بكتيري اللي يدخلوا من برا وهادوك المستقبلات وحدهم، لي بكتيري هادوك ولا هادوك الحاجات لي موليكول يخرجوا لبرا لوندوزوم، وهادو ما هادو ما لي المستقبلات يعاودوا يولوا فوالا هنا. وهنا عندنا ليكزوسيتوز، يعني اللي هي شنو هي ليكزوسيتوز باردون، اللي هي الاطراح، يعني هذه هي فهمنا. بعديك هادوما اللي هذوك لي بكتيري يعاودوا يطرحوهم لبرا والاخرين يعاودوا يدخلوا، وهذه ليكزوسيتوز بين الاطراح. Donc à part ça c'est bon, c'est les échanges avec des formations de la membrane plasmique. هذه قال لك faire la fission avec des vésicules de sécrétion contenant des hydrolases acides suite le chapitre du système endomembranaire. pas تفهموا في le système endomembranaire، ما تحبوش تفهموا. دونك هذا راس تخطيطي تاع كامل لي دو فورماسيون دي ممبران بلازميك. هذا ما كان، وهنايا نكونوا كملنا على الكور تاع الممبران بلازميك سي بون. بعد لا ديرنيير فيديو ان شاء الله، لا بروشين فيديو ان شاء الله راح نديروا لو تي دي ولو تي بي او ميم طون، يعني في نفس لا فيديو ان شاء الله. هذا ما كان. دونك فوالا وصلنا لنهايه لا فيديو. ما تنساونيش بجيم كومونتير سبسكرايب، بارطاجيو لا فيديو مع صحابكم وصحاباتكم، وراح تلقاو صفحتي على انستغرام في صندوق الوصف. تهلاو في روحكم، سلام.